السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ جيت نكمل لكم الموضوع ديال البارح، وبالخصوص باش نوضح بعض الناس. انا تندافع على سفيان الرحيمي، سوا يكون لاباس عليه ولا ما يكونش لاباس عليه. بصح حنا ما تنبغيوش الحقره. اللي جابها بدراعو يستحق ياخذ الجائزه. السي فلان ولا فلانه اللي تيقول لك علاش تدافعوا على هادوك، اشرف حكيمي اللي ما داش وعنده فلوس، خصنا نهتموا بحاجة اخرى. ماشي سوقك. حنا تندافعوا على الكره، اما داكشي ديال السياسة خليها لمواليها. حنا ما قادين على الصداع. هذيك السوسه، هذيك واحد الدرسه مسوسه هذيك تاع السياسه، خلي داك الجمل راقد. اما الكره وهليه يمكننا نهضروا فيها بكل طلاقه. السي فلاني تيقول لك علاش ندافعوا على حكيمي، راه عنده فلوس، ولا عنده فلوس بزعطه، راه فلوس تمشي وتتجي. ايوا المهم، سفيان الرحيمي ولا اشرف حكيمي ولا اللي كان، ندافعوا عليه، سوا لاباس عليه سوا ما لاباس عليه. المهم ندخلوا في الموضوع. عدم تتويج اشرف حكيمي بجائزة احسن لاعب ديال افريقيا، انا كنت عارفه، اقسم بالله، لانه هذه تمثيلية ديال الفوزي القجاع المافيوزي ديال فوزي القجاع، باش يبين الراي العام العربي والافريقي بانه لا يسيطر على كره القدم الافريقيه. هذه غير السينما، دار هذاك العام وعاود عاوتاني دارها. داك العام نظمها في مراكش وخسر بونو، وهذا العام نظمها ايضا في مراكش وخسر اشرف حكيمي، باش يقول لهم انا ما تنسيطرش على الكاف. دا داك نيجيري داك العام، وهذا العام دا نيجيري في قلب المغرب جوج المرات. شي السينما ديال القجع كي دايرة فاشله، ميكروب والله. اشرف حكيمي احسن هداف ديال اولمبياد باريس هو سفيان رحيمي. اشرف حكيمي بعدا كاين في les nommés ولكن خسر، معليش، ان شاء الله المرة الجايه. اللي ضرني خاطري بزاف، سفيان رحيمي احسن لاعب عندي المفضل واللي كنت ندافع عليه، والحمد لله شفتو في اولمبياد باريس، ولكن بغيتو نشوفو في كاس افريقيا داخل اللائحة ان شاء الله في المقام في المغرب. ما كانش ذاك العام في كاس افريقيا، في هذا العام 2024 في كوت ديفوار ما كانش، ولكن كان في تصفية كاس العالم. حضرت ليه مباشره، شفتو مباشرة في ملعب ادرار. ما تصورتش معاه، ولكن شرف لي كبير نتصور معاه، ناخذ معاه واحد التصويره تذكاريه، ولكن ما نكتبش، عرفتو مع الحراسة. وهذا اللي بغيت نقول لكم، سفيان رحيمي تيهزوه حاشاكم بحال القرد، نهار محتاجينو تيجيبوه، نهار ما محتاجينوش تيديرو تيخليوه. امالكم مردينو قرد حاشاكم. هذاك سيدكم راجل وسيد الرجال. سفيان رحيمي نقد السمعة المغربية في الامارات. انتم عرفتوا الامارات العربية المتحدة اش باش معروفه، اش يديروا المغاربة تماك، راه خنزوا السمعة تماك. ولكن واحد الشخص اللي تنحييه من هذا المنبر، الرجاوي قح سفيان رحيمي اللي نقدتي السمعة المغربية في القلب الخليج الامارات، وتنشكرك من هذا المنبر، وغادي نقولها en fait غنقولها في البرامج. انا ما طامعه فيه لا فلوس لا يعطيني لا والو، انا تندافع على الحق. السلام عليكم. داك السيد نقد السمعة المغربية في الامارات، احسن لاعب، وجاب مع العين سميتها الدوري الابطال اسيا، وزيد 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 وزيد. ايوا وما كاينش في les nommés ديال احسن لاعب في افريقيا. وسيروا دقوا على فوزي القجع، قولي علاش رحيمي ما كاينش؟ علاش زياش ما كاينش في les nommés؟ ولا حسب حط في story فلسطين. ايوا ما عرفت علاش ما كاينش الكعبي. شي وحدين تيجيو بقى فيهم الكعبي، بقى فيهم الكعبي. على راه سفيان رحيمي لعب حسن من الكعبي، بغيتو لا كرهتو، سفيان رحيمي لعب حسن من الكعبي، نقولها لكم ونعاود نجددها لكم. عباد الله الرجاوي بعدا اللي تيقول كعبي كعبي تلقاو مع وداديين. انا ما عنديش معاهم مشكل مع وداديين، تلقاهم اغلبيتهم وداديين. السلام عليكم. املنا على هذا الحقد، كونوا اخوه، كونوا هذا ايد في ايد. الا كان خوكم مغربي في هذا بس. عاوتاني واحد الحاجة اخرى اللي كنت نقول لكم، انفانتينو تيهمو غير ال business والفلوس. انا درت لكم واحد ال partage vidéo عندي في الفيسبوك اليوم على داك احمد رئيس السابق ديال الاتحاد الافريقي اللي قال لكم بينقد لكم الاتحاد الافريقي من الفساد من مورا ديال عيسى حياته. با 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 اش دار؟ اكتشفوا عليه الحشيش، طوموبيلات، البنات، وزيد وزيد، وبالدلائل وقسامة. كاين تا هو في هاد الفيديو اللي درت ليه partage على الاخ الجزائري، تحياتي ليه من هذا المنبر. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اش غادي نقول لكم؟ اش غادي نقول لكم؟ الاخبار ديال بين سبور. اش غادي نقول لكم؟ ربي كبير. اللعابه المحقورين ما كاينش اللي تصنت ليهم، كاين غير اللي يهودي على خوه مقطر. وفي الاخر جاو الصحافة ديال دوزيم وبدا يغنيو على القجع. واش وليتو؟ اش هاد الصحافة اللي وليت بين عرف فين شديتو الباك، فين شديتو الويل تاع الماس؟ الله يخليكم بالخلع، راه نتوما هي ديال السبان الواقعي ديال الخايب سبان والله. المهم اشرف حكيمي اش غادي نقول لك؟ درتي ليه ليك وهذا ما كان، ما عليك والو، ما عليك والو، غتصبر. السياسة ما عندها قلب، راه تيقولوها الفرنسيين la politique pas de cœur، عندك ما دير. موتسيبي راه صاحب القجاع وباعوا ليه الماتش ديال جنوب افريقيا، داكشي كثير، داك ال disque راه عاودتها لي، ما بقاش نعاودها لكم. بقاتها في الجوائز ورد حشمت نقولها، بقات في الجوائز ما داش حكيمي حياني، وكان بقاتها في لوكمان عطاوها ليه. بغيت نقول لك واحد القضية، شي السياسة en général تيضربوا عصفورين بحجرين واحد. علاش؟ القجاع دار هذيك السلسلة تاع باش يبين الراي العام بانه ما تيسيطرش على الكاف، ومنها باش يعطيها لذاك النيجيري لانه المغرب منظم كاس العالم، لانه رئيس الاتحاد النيجيري صوت المغرب كاس افريقيا وصوت المغرب في كاس العالم، وخص القجاع يعطيها للنيجيري. وهادي نسيتو ولا فين؟ وعلاش هادشي ما تيقولوهاش ال youtubeurs؟ علاش ما تيقولوهاش هادوك القواويد اللي تيتبعوا اللعابه في blogueurs ولا دين دمهم ما سميتهم؟ علاش؟ لانهم الحسين كابا. وهادي خصك تعرفوها. السياسة عامة في العالم كله الا بيديروا، الا بغاو واحد الهدف تيضربوا عصفورين بحجر واحد، منها يبين راي العام بانه ما تيسيطرش على الكاف، ومنها يرد الجميل للاتحاد النيجيري، ومنها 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 ومنها. راه انا غادي نقريكم على هادشي ديال الكره، سناني الدروسي طاحوا في هادشي. فاش عيسى حيت ملي كنت انا بزق وتنشوف هادشي ديال الكره وعارفه بحال الشكل ديال المحقق كونان. قريب يسالي ليا العدة الفيديو. المهم اللي بغيت نوصل لكم، انا ديما متضامنه مع سفيان رحيمي، وفين ما بغاوك محتاجينك تيجيبوك، ما محتاجينكش تيلحوك. اش هاد الويل؟ وبدلتي شي جنسيات، درتي يعني اماراتي وتلعب معاهم في المنتخب الاماراتي، je suis sûr et certain غادي تبقى ديما تلعب في المنتخب الاماراتي، ولكن عندك جنسية مغربية. ولكن ماشي هكاك، حسب ما تعيطوش ليك ركراكي راس l'avocat اللي باع الماتش فاش كان لاعب ديال تونس 2004. الصحافة هيام ولد الشنويه فاطمة بنت العباس، وزيد وزيد. هادشي اللي تنقل لكم الصحافة المغربية. ها الله يعطينا وجهكم.